السلام عليكم. البخل هو موضوع فيك الخير لليوم. عطيني 20,000 viande hachée. ماما كيفنا شوية مرقاز لا شهيتو. شنو؟ شوية مرقاز لا شهيتو ولا voilà. انا شرينا viande hachée. لا عندنا بزاف ما كليناش. فهيمة وابنها إسلام رايحين يكونوا الممثلين في عدد اليوم. شوية برك ما عندنا بزاف ما كليناش. viande hachée اللي شريناها. معليش normal زيدينا بزاف، راك على بالك باباك واش مدلي. علاش ما قتلتونا بالشر. شوية برك عندي بزاف ما كليتوش شهيتو ديري لنا. حدي les problèmes على بالك مع باباك. حبيت ديري خليها لي في قلبي ما ولا شهيتو عندي بزاف ما كليتوش. دير بزاف خو ماشي 8 دير بزاف. فهيمة تخاف من زوجها البخيل وإسلام يصر عليها، وهذا راح يحطها في موقف محرج. اصبر دقيقة parce que ما يكفوناش. الو محمد خصوني دراهم اروح زيد. السلام عليكم. خويا لاباس؟ واش كاين؟ باش تخلص زاد خصوني. واش خصك؟ خصوني دراهم زاد تشهد مركاز. تشهد مركاز انا. تشهد مركاز عطيني 39,000. اسمعي انا يا شوفي في الدار قبل ما نخرجوا من الدار هدرت معاك قلت لك voilà واش كاين واش كاين واش كاين، ما تبداينيش دوكا الحكايات هذه صباح زيديني في الليل زيديني العشية زيديني. خلاص محمد ماشي قدام الناس. على بالك صح معليش وكل يوم يتشاهد الناس راهم يشروا. اسمعي يشروا ربي يسهل عليهم الناس وحدهم وانا وحدي. كل يوم نديرو في السمير كل يوم نديرو في الاخر. كاين ناس اكتفات بالنظر لأن التدخل بين رجل وزوجته أمر مرفوض بعض الشيء في مجتمعنا. دوكا نبداو نحكيو والناس كاع تسمع. انت كل يوم هكذايا. ماشي كل يوم. لا لا انت اللي كل يوم هكذا. استنى هنا سيدي شوف اسمح لي. اسمعي انا نقول لك بلي ما نخلصش. تخلصين من الدراهم اللي عطيتهم لك البارح. هذوك شريتهم بهم الاولاد. الله يسهل عليك الله يسهل عليك الله يسهل عليك. خلينا تشوف المسمار يرحم بابك. انت كل يوم نهضر معاك كل يوم نعاودوا في الهضرة. عندنا بزاف ما كليناش. كيفاش؟ عندنا بزاف ما كليناش. ايه ما تاكلش normal. علاه راني نخدم عليكم راني نصرف عليكم راني نبني لكم في الدار ندير لكم في هذيك ندير لكم في هذيك ندير لك في هذيك. ايه هكذايا هكا تبهدلنا قدام الناس على جال الماكلة. شوف واش راك دير. ايه يتشهى ما ياكلش. الطفل الصغير يتشهى en plein croissant. ما ياكلش ما ياكلش. هذا كان رد محمد لزوجته. للأسف البخل مرض يعيشه الكثير من الناس. ماكش normal على بالك. ما ياكلش ما على باليش بيه. خلص السيد وخا بينا في تبهداين. انا ما خلصتش هكذا. الله يسهل. كيف ندير؟ نرجعوا وزنوا. الله يسهل عليك الله يسهل عليك. اسمح لنا خويا. الله يسهل عليك. كل يوم هكذا. ايه الله يسهل عليك كل يوم هكذا كل يوم هكذا. عباك بلي انا هاد la façon تقلقني. سمعتي؟ انا هاد la façon تقلقني وشحال من خطره نهضر لك عليها شحال من خطره نتفاهموا عليها. الناس شراو وراحوا خلينا نروح ينعلك الشيطان. الله ينعل الشيطان وخلص. الله ينعلو يا خلاص اخرتها موت. تاكل هندوكا ولا من بعد معليش. معليش معليش مع صحابك يا اخي راك تتعشى. معليش هدايا حتخلصوا لوليدك ماشي حتخلصوا ولا براني. ما انتم راكم تاكلوا وتتعشوا ماكمش تطلبوا. راني نوض على 4 تاع الصباح نخدم وندخل على 10 تاع انت ما خليتنيش نخدم. ما تخدميش انت ما خليتنيش نخدم. انا الراجل انا هو الراجل انا اللي نخدم انا هو الراجل انا هو اللي نخدم. وكي نطلع معاك للدار نقصر معاك. ما نطلعش للدار ديني لدارنا. ما نطلعش داركم. بالك تزيدي تعاودي تهضر بالك تزيدي تعاودي تهضر parce que راح نضربك قدام الناس. Parce que انا راح نضربك قدام الناس. خلاص هذه وليدك ماشي ليا، هذه ماشي ليا، انا حناكل. اسمع، شهيتو المركز افروها مع السيد. شحال جات زيارة هكذا؟ امين، ومن بعد نعيط لك. كل يوم هكذا، كل يوم حكاية، كل يوم بزاف بزاف. عيتونا بزاف. لا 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 لا، الله يستر، ربي يستر، الله يستر. صدق على العجوز اليوم. لا لا لا، ربي يعيشك. انا خوك. لا لا لا، انا ثاني انا خوك. خويا اسمح لي، ولا تحبني ولا تحبنيش ربي. الحكاية هذه معليش صغير خلي صدق على يما. هذا السيد ما هناش قلبه يروح بدون ما يتدخل. لا لا معليش معليش معليش. شايفه هاي كاين والو، واش بيكم معقول؟ لا حول ولا قوة الا بالله، سبحان الله. دوك نروحوا للدار فيها قشرة واحدة اخرى. لا لا ديني دارنا، دوك نعيط لخويا جدي. نعيط لخويا جدي كي تجي تخطب وتحلل وتبلع. لا لا كاين كاين، لا لا كاين. ودوك على 20 تبهديله 20 مركز شها وليدك catastrophe اليوم. لا لا ما تخلصش خو، بارك الله فيك. لا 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 لا, لا بارك الله فيكم يا خو خاوتي، بارك الله فيكم، ربي يستركم. لا لا parce que هذه الحكاية راهي كل يوم تتعاود، كل يوم كل يوم la pression. لا لا معليش معليش، لا لا والله غير معليش معليش، نعذروا هنا خوتي، معليش معليش خوتي. Parce que هذه parce que هذه الحكاية راهي كل يوم تصرا. ما تقوليش شريني، خلي خوالك هما يشروا لك، ما فين يبعثوا حنا. الكرم هذه صفة هذا المواطنين، كلهم حبوا يعاونوا فهيمة ويرضيوا وليدها. صحيتهم parce que علاش؟ انا نشريها عندهم كامل. نوض 4 تاع الصباح، تدخل على 10 تاع الليل، كل يوم الحكاية زيد زيد، ما تخدميش. انا هو الراجل، انا هو ال responsable، انا هو ال responsable. والله ما نديها. والله راني كبير عليك وتشربي صدق على يما. ما نقدرش ما نقدرش، زعما جينا محتاجين. الله يسرك خويا، ربي يعيشك. حبيت دير صدق على يما، والله جاي سميتها مو والله راني جاك شوف نشري له، والله ربي يخمني وخمن. سبحان هكذا وراس ولادي غير جاي سبيسهم على جاي الله يرحمها. الله يرحمها السيد العزيز، الله يرحمها، الله يرحمها، الله يرحمها، الله يستر خونا. انا هو ال responsable ومالف نشري له. Non ما في شري له، ما في شري له، مالف نشري لهم. سلامة خوالي مالف نشري لهم. لا صح اخويا ولا غير هو يشري. بارك الله فيك، بارك الله فيك، ديني لدارنا. بارك الله فيك، ربي يستر. Parce que حكا. الله فيك، معليش. لا لا معليش معليش، لا لا معليش معليش. هذا مجتمعنا وهذا هما ناسنا، القلب الطيب، الكرم والأخلاق. معليش يا اخو، معليش والله غير بارك الله. Parce que راني نترعد يا اخو، parce que راني راح ندير عفسه ماشي مليحة. لا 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 معليش معليش معليش، اهدر اهدر، راني نسمع فيك، راني نسمع فيك، معليش معليش. وليدكم مدام وربي يحفظكم ان شاء الله. بس حنايا toujours الحكاية خويا، هذه الحكاية toujours تعرف انت راجل الدار، هذه طوموبيل، هذه كذا، فهمتني خويا؟ ماشي موت موت، معليش. هذا في وليدو تشهى هو مع صحابه يخرج. قال الله عز وجل: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. دخلت روحي شفتهم هكذا على جال صغير هكذا وصدق على يما اليوم نهار مبارك، هذا ما كان هذا، وجيت spécialement كنت نصدق هاي جاتني l'occasion jamais. Je vous en prie madame، الله يحفظكم، الله يرحمها، سأعطيكم من الخير. Ça fait plaisir. بارك الله فيك يا اخو، بارك الله يعطيكم الصحة على يعطيكم الصحة على هاد الأخوة، بارك الله فيكم. الله يحفظكم. مسمار مسمار كاينة هذه بقى بزاف. كاين ناس تلقاهم يا سبحان الله العظيم، كاين ناس تلقاهم لاباس بهم مزيرين، والله مزيرين بزاف. خلاص. وشنو الحاجة اللي جبداتك انت؟ وشنو هو le point؟ انا جبدني هاد ال beau gosse هذا هو اللي جبدني. طالما ما هو هاد الاخت هذه والمراة ديالو هي اللي جبدتني. تسمى شغل غادني الحال. كيفاش انا نخلي واحد ما انا ما عنديش، والله غنحيها من لحمي ونعطيها له، نحيها من لحمي ونعطيها له.